السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال باذن الله، نتوما والعائلات والوليدات ديالكم والامهات والاباء بطبيعه الحال ديالكم. اليوم نهار جديد، فيديو جديد كذلك. جيت ندير لكم تتمه ديال الفيديو اللي سبق كما وعدتكم بانني غنحط لكم البلايص، المواقع، اي حاجه غادي تستافدوا منها في بدايه المشروع ديالكم. بالنسبه للناس اللي باغا تبيع وتشري، اللي باغا دير لي بيجاما، حوايج، لي ساك، لي زيسبا، ولا حتى الصبابط، ولا لي بوت، لي بوتين، لي اوغ، اي حاجه من هاد المشاريع، الميك اب، اي حاجه. حاولوا تيليشارجيو الابليكاسيون ديال تيليجرام. دخلوا الفيديوهات اللي قبل وريتكم كيفاش غادي تشارجيوها. تيليجرام ابليكاسيون كتشارجا. الا ما عرفتوش ولا دختو كاع، دخلوا لي فيديو، دخلوا اليوتيوب، ديروا ابليكاسيون ديال كيف زعما ندخل نتيليشارجي ابليكاسيون ديال تيليجرام. تبارك الله غيخرجوا لكم بزاف الفيديوهات ساهل جدا كيفاش تدخلوها، بحال كي دخلتو فيسبوك، بحال انستغرام، ساهله. ملي غادي تدخلوها غادي تمشيو، انا كنهضر هذه كنخصها البنات ديال كازا، بنات كازا ولا خارج كازا. التليجرام هو مزيان، اللي كيعرف يتعامل به راه مزيان. غادي تمشيو لكراج علال، غادي تدخلوا وغادي تمشيو مثلا الحوانت، اي بلاصه البيجامه عجباتك ولا اي بلاصه شفتي بيجامات وعجبوك، غادي تدخلي وغتقولي ليه السلام عليكم خويا، واش عندكم تليجرام؟ بيان سور غيقول لك عندنا. هادو الناس اللي كيبيعوا الجمله كلهم عندهم تليجرام. غادي يعطيه لك، غادي ما تحركيش من عنده حتى يدخلك في التليجرام. غيقول لك صيفط ليا واحد الميساج من واتساب، غتاخدي النمره ديالو تدخليه عندك، كتبي ليه مثلا السلام خويا، انا اللي حداك دابا، عطيني التليجرام. غيعطيه لك سور بلاص، مني يعطيه لك دخلي اوتوماتيكمون غادي ديري جوان ولا انضم. الا كنتي دايرها بالعربيه دخلي لعندو، ديري انضم، راه كتكتب لك لتحت صافي، وهانتي دخلتي عنده، هو غيبدا يلح لك السلعه اوتوماتيكمون. كراج علال كامل بيجامات، زنقه الشمال، دخلوا لبلاصه البيجاما، سولوا على ريوسكم، بحثوا قلبوا. بالنسبه اللي بغى الميكاب، هذه بالنسبه للبيجامات. شوفوا انا غنوريكم واحد الامثله، هادو ديولي انا غادي نوريكم بيجامات كيفاش دايرين. هادو بحال مثلا ديال الدار، حاجه ساهله، هادشي راه رخيص بزاف بزاف. ما عقلتش انايا بالضبط، كنت خديت بزاف لي زارتيكل. هادو راه كيبداو من 60 70 درهم، 80، كل واحد بشحال كيبيعهم. الا خديتيهم بالجمله راه غيطلعوا لك بيان سور رخاصين. ها نتوما شوفوا الجوده كي دايره، شوفوا العرض كي داير، شوفوا الديزاين كي داير. هادو راهم رخاصين تقريبا، كاين اللي كيدير لهم 80، كاين اللي شوفوا بحثوا قلبوا على ريوسكم، كل واحد كيدير ثمن. كاينه هذه كذلك، ها نتوما هذه البيجامه حتى هي زوينه، ها هو الفوق ديالها، شوفوا كيفاش كيبانوا واعرين، وحتى في الملمس ديالهم. ها نتوما شوفوا الديزاين اللي فيها، ها نتوما شفتوا الستيل كي داير، اوف. الثوب ديالها واعر بزاف، رطب. هذه راه دايره بحال شي سورفيت. ها نتوما، ها نتوما حاولوا تنوضوا تحركوا. عطا الله ما يدار، عطا الله ما يدار. هاد البيجامه هادو رخاص، هادي ما عقلتش عليها، هادي اكثر من 80، ولكن دايره شي 100 وشي حاجه. المهم راه كيرخى. ما تتبعوش نتوما المواقع ديال الانستغرام، هادوك راه كيبيعوا ويشريو. تحركوا نتوما ريوسكم، قلبوا بحثوا، حيت كاينين الغفلات، وكاينين شي حوايج اللي ما مصورينش راهم رخاص. خذي اختي واحد 200 درهم، 300. انا قلت لكم في الفيديو اللي سابق، بدي غير بشويه عليك. نوضي باغا ديري البروجي، خسري شويه الفلوس. الناس زمان راه كانوا كيخسروا فلوس صحيحه، وكيمشي لهم البروجي وكيعاودوا ينوضوا يوقفوا. ماشي انت غتخسري واحد 200 300 500 الف درهم وغتقولي ويلي خسرت، ويلي ما شرا ما عندي حتى واحد. صبري وعرفي شنو ديري، وما نزربش في الاول. ناخذ غير شويه السلعه، غير شويه السلعه كما كنقول لكم، ونبدا نروجها، نبدا نصورها، نبدا نوريها بحال هكا. نقدر نلبس شي حاجه تكون بحال هكا محتشمه مزيانه، نلبسها نوريها للناس، وهكا غدا نلبس في ايد ديالي لي زاكسيسوار بحال هكا، نصورهم، نقول لهم ها نتوما شوفوا الجوده، شوفوا هذه كي دايره، شوفوا هذه كي دايره. هكا وانا غادا بهذه الطريقه اخواني اخواتي غادي تكونوا درتوا واحد الخطوه كبيره، اللي غنقول لكم واحد 50% ملي غتنوضي الدوري. خاصك تمشي للميدان، راه ما خصكش. انا كنهضر مع بنات كازا، خصكم تحركوا.
الا في حاله شي وحده مسكينه عندها الوليدات، عندها ما قادراش تخرج، راه هذيك الساعه غادي تقدي. كاينين الواسطات بحال نقولوا حنا فورنيسور، كاينين البنات بزاف واسطات ولا وسطاء، حتى ولاد كيتقدى لك، كيربح معاك شي 5 درهم ولا 10 دراهم الا كثر، حيت كيجمع لك السلعه كامله وكيديها لك فين كاينه نتيا حتى لحدا راسك، حتى لحدا رجليك. نوضي انت غير فرقيها على الجروبات ديالك وتتيليفريها. كلشي ساهل البنات، والله حتى كلشي ساهل. عرفتي ملي تدخلوا لهذا الميدان ديال البيع والشراء غيتحيد منكم لو ستريس، غيتحيد منكم الاكتئاب اللي ناعسه شاده مخده وكتبكي الاطلال وكتبكي وكتقول انا ما عنديش الزهر. انا لا اختي، كلنا عندنا الزهر الحمد لله، ربي فرق علينا الارزاق، كل واحد رزق كيجي حتى الباب عنده. غير ما قالش لك ربي نعسي وغادي نطيح عليك داكشي بحال الشتا، لا، قال لنا نوضوا كافحوا وتحركوا باش ان شاء الله الانسان يرزق، كما كنقولوا يرزقكم ربي حلالا طيبه. نوضي قلبي وضربي شويه التماره، ومن بعد ما تنساوش بانه ولاو مواقع التواصل الاجتماعي ولا كل شيء ساهل، ساهل ماهل. يعني غير انت شدي غا داك البورطابل ديري منه واحد الافاده، ما تبقايش شاده ليا كتدخلي عند هذه وتدخلي عند الاخرى والاخرى كتستافد وكتطلعي لها في الادسنس، وانت شنو كتطلعي؟ والو، ما كتطلعي والو، كتخسري غير في الفلوس، كتشارجي الويفي مع جارتي. هذه نوض اختي تحركي وتمشي ديري واحد الفلوس، واحد المصروف، سخني بسطامك كما كنقولوا، ونوضي ديري واحد الرزيق عندك، ونوضي تنتيا ولي تلبسي ولي تقادي وتكوني بريزونطابل ونليفري في الاول وليفري فابور عباد الله. نوضي اختي ليفري فابور كازا، راه عطا الله الطوبيسات والطاكسيات موجود المركوب فين ما بغيتي تمشي. تبارك الله دابا ولا التخام، تحركي على رجيلاتك شويه، نوضي اختي تحركي ليفري، ضربي شويه التماره، غير شويه كيكات. هادي راه ماشي تماره، هذا راه غير منها غديري سبور، غتحركي منها تلاقي ناس عمرك ما شتيهم، غتبداي تكتسبي ناس. راه خصك بحال هكا تحركي، راه ماشي تشدي لي البورطابل وتقولي لي حكا. هادشي كنهضر لكم في الاول. اما الناس اللي كيميتريزيو هادشي، اللي دايرين مثلا ويب سايت ديالهم، اللي دايرين المواقع ديالهم، اللي عندهم لي ليفرور، هادوك شابو ليهم تبارك الله وصل عنبي. وكنعرف بزاف الناس، بزاف كنعرفهم تبارك الله وصل عنبي، غاديين وكيتواصلوا معايا، كاين اللي كيستشار معايا، الله يكمل عليهم كاملين تبارك الله ما شاء الله، غاديين خدامين ودايرين هادشي. كلشي كيديروه غير من البورطابل، كاين عندهم الليفرور كيهز السلعه، كيديروا اي كوميرس، كل واحد شنو كيدير. المهم انا دابا راه بديت معاكم زيرو، بديت مع الفئه اللي ما فاهمه لا اي كوميرس، اللي ما فاهماش التجاره الالكترونيه، لي زيتاب طالعه شويه. انا بديت لكم من التجاره ديال الناس الاولين اللي بداو من والو بداو تحركوا، ديروا لي كادو، شجعوا الناس. دابا راس العام الناس باغين لي كادو، باغين بزاف البلايص. كما قلت لكم انا شرحت لكم كراج علال كله، هزوا التليجرام سيروا عند اي واحد، كراج علال كامل كنخص بيجامات والحوايج الطرومي لي زيسبا كلشي. بالنسبه اللي باغيين البلاكيور كاينه قصريه السعيدي. قصريه السعيدي معروفه، سيروا سولوا على قصريه السعيدي، راه واحد الموبل طالع. غنشوف نقدر الا قدرت نحط لكم لوكاليزاسيون غنشوف. سينو اي واحد مشيتو للكراج الا وصلتو لدرب السلطان سولتو على قصريه السعيدي غيوريوها لكم. شوفوا راه فيها دي زيتاج كلها جمله، كلهم تيليجرام، كلهم كيبيعوا لي جروب. دخلوا بحثوا على ريوسكم، تسجلوا، دخلوا عطيوهم النمره ديالكم، غيبداو يلوحوا لكم السلعه، غيبداو يلوحوا لكم لي فوتو، غيلوحوا لكم كل شيء. حطوا دوك لي فوتو، هزوهم حطوهم في المواقع ديالكم، بداو تجيبوا بهم لي كوموند. ملي غتبداو تجيبوا لي كوموند ديك الساعه اللي بغات شي حاجه نزيد في الاول، زيدوا غير شي شويه حتى يجيو الناس. كيف ما قلت لكم في الفيديو السابق، مني الناس غادي تجمعوا عليكم مزيان يولفوكم، ديك الساعه ديروا الثمن بما يرضي الله. سطروا على هاد الكلمه بما يرضي الله، ما نبقاوش نخبطوا في عباد الله. انا شاريه ارتيكل ب50 درهم ونبيعو ب150 200، مالكم اختي؟ خليو الانسان حتى هو، حيت كاين اللي ديك 200 راه بكات وتسطات باش جمعتها. حاولوا شريتي لارتيكل ب50 درهم، نزيد واحد شويه بما يرضي الله.
كلكم غادي تكونوا عارفين كيفاش غتصرفوا. وشوفوا راه كاينين الناس اللي عندهم واخا تزدت عليهم شويه، وكاين الناس اللي ما عندهمش مساكن نزيد داك الرباح ديالي شويه نتكيس عليه وصافي وغادا وربي غيبارك لكم. شتي فين ما غتبقاو كتكيسوا على الناس، ولكن راه ناس اخرين لاباس عليهم كتبيعوا لهم بالثمن المناسب. وديما بقاو كتقلبوا على الهوتات كما كنقولوا، على الهميزات، على التخفيضات، وحاولوا ديروا واحد الحمله اعلاميه ديالكم في القناه ولا في اي بلاصه فين غتبيعوا وتشريو. ديروا التخفيضات دابا لي سولد ناقص 70%، ناقص 50، ناقص هادي. ديروا لي سولد، راه كاينين بزاف الناس صحاب البيجامات دايرين لي سولد، حتى نتوما ديروا لي سولد. انا نقدر نحط لكم روابط ديال شي وحدين وكاين في الانستغرام، دخلوا عندي الانستغرام اللي بغات فيكم الروابط ديال التليجرام ديال الناس اللي كتبيع البيجامه وكتبيعهم، راه اللي عطيتهم المواقع يدخلوا يقولوها في التعليقات. شحال من واحد عطيتو المواقع سيرتو للناس اللي في كازا، الناس اللي خارج كازا كما قلت لكم كاين اللي يوصل لكم السلعه حتى لعندكم. فقط جمعوا الكوموند، قولوا واش من سلعه بغيتو، وديك الساعه راه غادي كلشي يوصل حتى لعندكم. كنتمنى نكون وفيت في هاد لي فيديو بجوجهم اللي درتهم متتاليين مع بعضياتهم. كنتمنى انكم فقط غير تحركوا، حاولوا تحركوا. ها نتوما قلت لكم قصريه السعيدي كاينه في كراج علال. داك بالنسبه للتوابات اللي باغا تبيع التوابات ولا داكشي كاين حي الفرح، حي الفرح كله توابات، كاينه حتى درب ميله، ولكن فين مرتاحيتو. انا كنهضر مع البنات ديال كازا، سيروا هزوا وصوروا وبداو التجاره ديالكم. كذلك كاين درب عمر، حتى درب عمر فيه الميكاب، والميكاب كاين حتى في السعيدي. شوفوا سيروا بداو غير من السعيدي، لان الا هبطتوا لتحت خاصكم تشريو الكراطن كثيره. اما قصريه السعيدي علاش وريتها لكم؟ لان كيبيعوا لكم الجمله الصغيره، تقدري تاخذي غير دي زارتيكل كيحسبوهم لكم جمله، فهمتوا؟ كينقصوا لكم، كيبيعوهم لكم، كتلقاو ناقصين على المحلات اللي برا. وتوكلوا على الله والتوفيق للجميع. ونتمنى نكون كنت خفيفه على قلوبكم، ما نكونش طولت. نتمنى تكون هذه الهضره ديالي كل استفاده لك انت اخويا ولا نتوما كاملين اللي كتشوفوا فيا. ولا كنتو دايزين اول مره كيف ما كنقول لكم، حاولوا دخلوا ديروا لي اللايكات، التعليقات راكم ناقصين عندي في التعليقات. كنضل نهضر ونشرح لكم، كنعطي واحد المجهود في لي فيديو ديالي، بزاف النصائح. حتى نتوما حاولوا تكتبوا لي، نتوما والامهات الخواتات ديالكم بارطاجيوني عند العائله بحال هكا، حتى انا تحفزوني وبان لي حتى انا المحتوى ديالي بدا كيطلع. غنزيد نتحفز ونعطيكم اكثر من هادشي وكثر وكثر الا حفزتوني بطبيعه الحال. وكنتمنى كلشي يوفقوا الله باذن الله. توكلوا على الله، توكلوا على الله ونطالقوا. ما تبقاوش كتسناو، حاولوا تنطلقوا. ومع الف سلامه. نحاول ما نطولش عليكم بزاف. تعليقات واللايكات كنتسناهم منكم. واللي بدا المشروع قولوا لي فين وصلتوا، اي واحد وصل شي مستوى زوين ولا عنده شي مشكل كتبها لي في التعليقات. كذلك ادخلوا الانستغرام غنخلي لكم هنايا في هذه البلاصه. وبالتوفيق للجميع ومع الف سلامه، الى اللقاء فيديو اخر بحول الله.